السلام عليكم خوتي العزاز. اليوم غنتواجهوا لشاطئ تيفنيت ان شاء الله. شاطئ تيفنيت كيبعد على مدينة اكادير ب 30 كيلومتر. المهم ان شاء الله غنمشيو نصوروا لكم الاجواء تما. المهم الله يسخر، يلا خليكم مع الفيديو ديالي. مشينا شرينا الغدا ديالنا باش نوجدو تما ان شاء الله. اول حاجة بعدا غنمشيو نديرو l'essence للموتور باش نشدو الطريق ان شاء الله ونمشيو للوجهه ديالنا. من بعد ما شدينا الطريق تفرقع لنا ال pneu ديال الموتور وقررنا باش نرجعو نبدلوه. ايوا هادشي اللي كاين، معنا نصبروا، هادشي اللي قدر الله. من بعد ما قدينا ال pneu ديالنا شدينا الطريق للوجهه ديالنا ان شاء الله. الطريق كلها كانت زوينة تبارك الله. وصلنا للوجهه ديالنا الحمد لله بسلام. صراحة البحر زوين تبارك الله ويستاهل. سلام. هنا كنوجدو باش نفرشو هذيك الفراشيه باش نجلسو عليها ان شاء الله. السلام عليكم العشران، مرحبا بكم تيفنيت. انا كنوجد باش نقادو البلاصة اللي غنشعلو فيها العافية. المهم نقاد البلاصة باش نشعلو العافية. شفتوهم قديتهم، واو الدكه كطيب، الدكه ديالها تاهي كطيب. بسم الله، خليهم يطيبوا الحال. نادينا وشحال نادينا. ها هي كطيب، ها هي الدكيكه. شفتوها؟ الحياة راه زوينة، خصك عاد تعرف كيفاش تعيشها. ها هي اش قال لك؟ اني غادي تساوي. اش قال لي؟ عرفت شنو قال لي مصطفى؟ راه بسم الله بسم الله. ها هو.